السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في القناة، نتمنى تكونوا بخير يا رب. اليوم ندير معكم بسبوسه بالشكلاط، كتجي زوينة، مذاق رائع، مكونات بسيطة، نتمنى تعجبكم. على بركة الله ندوزو المكونات. في اناء غادي نديرو البيض، 3 البيضات عندنا، غنزيدو لهم واحد كاس صغير ديال الكوك وكاس ما عامرش ديال الزيت، وكاس ما عامرش ديال السنيده، وغندير واحد الغراف ديال دانون بنكهه الفانيلا. نخلطو داكشي مزيان كما كتشوفوا معايا. دابا تخلط مزيان داكشي، غنزيد واحد 2 معالق ديال الكاكاو المر، نخلطو مزيان الكاكاو. دابا غادي نزيدو سميده. بالنسبة لي انا سميده درت كاس ونص ديال السميده رقيقه. خلطوا العناصر كاملة تندمج لينا، تبقى نخليو العجينة كتبقى خفيفة. دابا غنزيدو واحد الباكيه ديال الخميره ديال الحلوة ديال 16 غرام، انا عندي هذه فيها 16 غرام، ما يعادل 2 ديال خميره 7 غرام. كما كتشوفوا معايا كيفاش كتبقى العجينة، كتجي خفيفة. دابا غادي ندوزو لل moule، غادي ندهنوه بالزيت ونرشوه بسميده، وغنديرو فيه البسبوسه ديالنا وندخلوها للفران على درجه حرارة 180 مده ديال 40 دقيقة. في هذا الاثناء غادي ندوزو نصايبو باش غادي نسقيو البسبوسه. كنحتاجو كاس ديال الحليب وجوج معالق ديال الكاكاو المر، وغنزيدو 2 معالق ديال السكر سنيده، وغادي نزيدو واحد 2 قطع ديال الشوكولاط. وغنخليو هادشي كله يطبخ واحد المدة ديال 5 دقائق تندمج العناصر مزيان. صافي، وغنخليوها على جنب باش تبرد، لان خص تكون باردة ملي تخرج لنا البسبوسه من الفران. خص يكون هذا باش غنسقيو يكون بارد، البسبوسه تكون سخونة وهو يكون بارد. اي دابا ملي خرجت لنا البسبوسه من الفران كنحاولوا نتكوها بالموس بحال هكا، باش منين نديروا عليها ديك الكريمة اللي صايبنا باش نسقيوها باش تدخل مزيان معاها. نحاولوا دابا نسقيوها مزيان. كتجي رطبه هشيشه بهاد. بهاد الكريمة هذه اللي صايبنا، كتجي رائعة في المذاق. دابا غادي ندوزو نزينوها، غنحاول نقطعها بحال هكايا بالموس. زينوا على حسب الذوق، كل واحد يزين كما بغا. انا قطعتها بحال هكا وغندوز نزينها بشوية ديال اللوز مهرمش وشوية ديال ال pistache. اللي عندكم ديروه، ممكن ديروا غير الكوك بوحدو، ممكن ديروا غير اللوز، الكاوكاو اللي كان عندكم ديروه، يعني التزيين كيبقى على حسب الذوق. انتما كما كتشوفوا كيفاش كتجي زوينة، لا في المنظر لا في المذاق، كتجي رطبه. كنتمنى تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. كنتمنى اللي عجباتو يدير لي لايك واشتراك، فضلا وليس امر. دابا غادي نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.